لا تنسوا الاشتراك في قناة أمين خلفي قناة وداد الأمة. في نفس اليوم فقط كاين مقابله الدفاع الحسني جدا الفتح الرباطي على الساعه 6 مساء، بينما بقيه اللقاءات ستجري يوم الجمعه والسبت. يوم الجمعه 18 ستجري مقابله الوداد فاس ضد الاتحاد الزمالك الخميسات، هذه محاوله لفريق الوداد الفاسي اول قذفه تمر محاذيه. بينما في نفس اليوم الجمعه كرد دائما كتصبح محاوله هذه المره لفريق الوداد الفاسي في اتجاه اللاعب بلال دنكير في الجهه اليسرى. اذا المدرب الطالب يحاول يعتمد على اللاعب بلال خلال المرتدات. قذفه قويه الهدف ديال فريق الوداد الفاسي مع بدايه المقابله وبالضبط الدقيقه الرابعه. اذا هذا الهدف اكيد غيعطي المقابله وجه اخر، لانه فاجئ اللاعب الدنكير اللاعبين الوداديين، انطلق وبقى غادي من ربما كان من نوع من التراخي ديال المدافعين ديال فريق الوداد. كيشوفوا بانه كيوجد باش يقذف، وبقاو المدافعين بجوج كيشوفوا فيه كيصحابوا غادي يدير تمريره، ولكن هو راه كان في نهايه المطاف كيقذف وكيسجل هدف لفريق الوداد الفاسي في الدقيقه الرابعه. اذا اكيد ان هذا الهدف غيعطينا وغيعطي وجه اخر لهذه المقابله، وهذا من بطبيعه الحال انه الخطا لصالح فريق الوداد البيضاوي في اتجاه المربع. دائما محاوله كترجع الكره عن فريق الوداد الفاسي عند اللاعب شنقيطي اللي حاول يراو كتضيع منه، كترجع مره اخرى عن فريق الوداد البيضاوي من الجهه اليمنى. تمريره خطيره، محاوله دائما هدف، لا كتضيع هذه الفرصه على فريق الوداد البيضاوي. ابرز فرصه لفريق الوداد البيضاوي، هدف محقق يضيع في اخر لحظه لتدخل المدافع. كان تدخل جيد ديال نشاهدوا التمريره اللي كانت والطريقه باش اللاعب بيضودان مر الكره، لكن في اخر المطاف كان تدخل جيد من اللاعب. اذا الكره نشاهدوها مره اخرى، والتدخل الجيد اللي كان واش كانت كاين اللاعبين اللي كيحتجوا على لمسه يد ديال اللاعب ديال فريق الوداد الفاسي، لكن كان نشاهدوا مره اخرى العمليه ديال فريق الوداد البيضاوي. هذا هو الحظ، هذا هو اللي كيتسمى يعني الحظ بالنسبه للفريق. اذا نشاهدوا مره اخرى محاوله عند لاعب لمسان في اتجاه مربع العمليات، تصدي نجاح كترجع مره اخرى لفريق عند لاعب بالرابح تمريره دائما محاوله لفريق الوداد البيضاوي، لكن كتمشي الوداد الفاسي عند لاعب شكلات كيقذف فوق المرمى ديال الحارس المياغري. اذا هناك فريق الجيش الملكي عند الجهه اليسرى عند اللاعب احمد اجدو، ما كاينش تسلل، كاين ضغط ديال فريق الوداد البيضاوي بحثا عن هدف التعادل. نشاهدوا مره اخرى. اذا الكره لمست يد المدافع البيضاوي. كنلاحظوا الان ان كل اللاعبين بما فيهم بلال الدنكير كلشي كيدافع على المرمى. هذه محاوله هدف فوق المرمى. اذا فوق المرمى فرصه كانت واضحه لفريق الوداد البيضاوي، وضعت ثاني محاوله لفريق الوداد. نشاهدها مره اخرى هذه المحاوله اللي كانت فوق المرمى ديال الحارس برقادي. لو انها مشات في الاتجاه الصحيح لكانت تعطي الهدف في المحاوله اللي كانت بوسط اللاعب محافظ. تغيير اتجاه طريقه كنلاحظوا انه بشكل كبير كيعتمد على اللاعب شنقيطي اللي كيشكل خطوره على مرمى اللاعب خالد السقاط اللي كيفضل انه يخرج الكره. كترجع مره اخرى عند لاعب سكوبا. دائما محاوله لفريق الوداد البيضاوي الجهه اليسرى عند لاعب خالد السقاط، لكن الكره كتمشي تماس لصالح فريق الوداد البيضاوي. ورجع كل الفريق ديال الوداد الفاسي. هدف. اذا الكره كانت واضحه والضربه الراسيه كانت واضحه. اذا اللاعب العلاقي كيتمكن من تسجيل هدف التعادل لفريق الوداد البيضاوي. اذا الهدف ياتي في الدقيقه 30، هدف لمثله بين فريق الوداد البيضاوي والوداد الفاسي. اذا اللاعب العلاقي يرد على اللاعب بلال الدنكير من فريق الوداد الفاسي. نشاهدوا الطريقه والضربه الراسيه، كان الكره واضحه انها غيكون هدف. ديما الكره اللي على الاطراف كتكون خطيره على بالنسبه للحارس ولا بالنسبه للمدافعين كتكون خطيره، وتبين بان الوداد عازمه باش تسجل
لحقاش برجوع كل الفريق كله غادي كيف قلت ساعتها غتكون اخطاء وغادي تسجل. اذا هدف لمثله بعد مرور 30 دقيقه. دقيقه. واحد اجنبي خاصها تكون عليه واحد الدراسه ويكون معروف ويكون بانه كيعرفوا هذا يكون عنده لعب مقابلات كثيره. وهنا مع سوء الحظ كاين بعض الفرق كيمشيو جابوا لاعبين اجانب هذوك اللي دايزين هذه محاوله لفريق الوداد البيضاوي. هدف طريقه رائعه، كانت محاوله جيده ورائعه كادت ان تعطي الهدف لفريق الوداد البيضاوي وسط لاعب بيدودان. اذا محاوله كانت جيده للاعب بيدودان وكانت تعطي الهدف. وتشاهدوا الطريقه باش يسجل بهذه الطريقه بيدودان باش لانها كانت تعطينا هدف جميل خلال هذه المواجهه. بالنسبه للنفسيه ديالو غادي يعاود تعطينا بالنسبه لخصوصا كما شفتي اللاعب الهداف هداف بيدودان اللي ما شاهدناش كثير. يلا سجل حتى الان هدف وحيد اوحد منذ بدايه بطوله هذا الموسم. اذا هذه محاوله لكن تجعل المقابله تكون مقابله ديربي في حد ذاتها، لها طابع خاص بغض النظر عن المعطيات السابقه واللاحقه. لا بغض النظر حنا كنتمنوا على الله باش تكون مقابله في المستوى اللي غادي يتمتع بها الجمهور، يكون فيها اهداف، تكون فيها نديه، يكون فيها هذا والاجمل هي تكون الروح الرياضيه بالنسبه للجمهور الرياضي. بيدودان اذا هو اللي غادر الملعب فريق بيضاوي وفريق رباطي. هل ستقام بمركب محمد الخامس ام بمركب الامير؟ يديروا القرعه بطبيعه الحال ستكون هناك اختيارات. هذه الاختيارات هذه محاوله لفريق الوداد البيضاوي والهدف الثاني لفريق الوداد البيضاوي. اجدو يسجل الهدف الثاني لفريق الوداد البيضاوي في هذه اللحظه، هدفين لواحد وفرحه عارمه هنا بمركب محمد الخامس وللجماهير الوداديه. اذا الهدف الثاني لفريق الوداد البيضاوي بوسط لاعب احمد اجدو بعد مرور 15 دقيقة على بداية الجولة الثانية. أحمد أجدو يتمكن إضافة الهدف الثاني بعد الهدف الذي كان قد سجله اللاعب فريد العلاقي خلال الجولة الأولى. إذا هدفين لواحد كما أشرنا سابقا، كما أشار اسمح النجمي أننا ننتظر أهداف أخرى خلال هذه المقابلة. إذا العلاقي تمريرة من لاعب سكوما وأجدو بضربة رأسية يتمكن من تسجيل الهدف الثاني لفريق الوداد البيضاوي الذي أصبح مؤثرا بهدفين لواحد. أجدو حاليا في اللياقة بدنية جيدة، هذا بغض النظر على التقنيات اللي كيمتاز بها. إذا فهو دعم أساسي بالنسبة للفريق الهجوم ديال فريق الوداد. إذا سيري ضيا بحال هادو هما اللاعبين ولا اللاعب اللي عند. اذا ضربه خطا غينفذ اللاعب شكيلات خطيره، هذه الكره خطيره ديال فريق وداد الفاسي من الجهه اليمنى. دائما محاوله بوسط لاعب سكوما اللي لاحظنا دائما محاوله بوسط لاعب سكوما. باسكال اللي في العوض ديال التمرير فضل انه يقذف. هذه اشياء كتوقع بعض الاحيان في مقابله الكره كتوقع في جميع هذه محاوله لفريق الوداد البيضاوي. دائما محاوله خطيره لفريق الوداد عند لاعب السكوما اللي محتفظ حاول رغم انه ما حاولش يسجل الهدف غير مع الهدف. اذا هذا هو الهدف اللي سجله فريق الوداد البيضاوي، الهدف الثالث بواسطه اللاعب باسكال. اذا باسكال هو اللي سجل الهدف، هذا هو الهدف الثالث لفريق الوداد البيضاوي. كانت في المستوى ديال اللاعب احمد اجدو. ولو امكن الاخوان اننا نشاهدوا مره اخرى الهدف الخامس لمده دقائق تمكن خلاله فريق الوداد البيضاوي من تسجيل الهدف الثالث عندما انقطعت التيار الكهربائي. اذا 3-1. الهدف سنشاهده مرات ومرات بعد في الوقت المناسب بطبيعه الحال. مشاهدي الكرام نشاهده مره اخرى. اذا الهدف الثالث نشاهده مرة أخرى لفريق الوداد، تمرير جيد اللاعب أحمد جدو واللاعب باسكال يتمكن من تسجيل الهدف الثالث لفريق الوداد. المنتصر حتى الآن ب3-1. الكرة عند فريق الوداد الذي أصبح ربما يستعرض فنيته أكثر من البحث عن إضافة هدف آخر. الكرة عند اللاعب الويسيلي بعد الكرة هناك ركون للوراء حفاظا على النتيجه. كانت هناك محاولات لكن كانت محتشمه ليس بنفس القدر اللي كان مع بدايه هذه المقابله. وتمكن فريق الوداد البيضاوي من الفوز وتسجيل 3 أهداف مقابل الهدف الوحيد الذي سجله فريق الوداد الفاسي. اذكر بمسجلي الاهداف 5 دقائق او بدل 4. اذا الحكم سيعلن بالفعل على نهايه هذه المقابله بفوز فريق الوداد البيضاوي ب3-1. الوداد البيضاوي اصبح متزعما للترتيب 23 نقطة مقابل 20 لفريق الدفاع الحسني 21 لفريق الدفاع الحسني الجديدي.